انا جايه النهارده اكلمك على 5 مسلسلات تشوفيهم على واتشت. ليه على واتشت؟ علشان يا اختي التلفزيون فيه اعلانات كتير وبننسى الاحداث اصلا من كتر الاعلانات. اصل واتشت عملوا باقه جديده سنه كامله ب 100 جنيه بس، وهتتفرجي على كل اللي انت عاوزاه في الوقت اللي انت عاوزاه، علشان احنا كستات بيوت مش طول الوقت فاضيين علشان نشوف المسلسلات في مواعيدها. الباقه دي حلوه جدا ورخيصه جدا، علشان هيحطوا كام ثانيه اعلانات في اول المسلسل، كام ثانيه مش النص ساعه بتاعت التلفزيون. طب اشتركتي والدنيا تمام وعملتي كوبايه شاي بقى وعايزه تقعدي تتفرجي، انا هقول لك تتفرجي على ايه. اول حاجه مسلسل الصفاره بتاع احمد امين، رحله من الكوميديا والسخسخه والافيهات التي لا تنتهي. احمد امين وطه دسوقي عاملين دويتو جميل قوي يموت من الضحك. فكرة المسلسل إن حياته مش عاجباه وعايز يغيرها، فبيلاقي صفارة فرعونية كل ما يصفرها ترجعه الحتة في حياته يغير فيها زي ما هو عاوز. وهيكتشف إيه في الآخر بعد ما تشتركي بقى؟ المسلسل التاني علاقة مشروعة، ياسر جلال، مي عمر، مراد مكرم، داليا مصطفى وبسنت شوقي بس جايه لوحدها من غير فراج. مي عمر متجوزة مراد مكرم وبيعاملها وحش وبتشتغل معاهم في الشركة اللي شريكوا فيها ياسر جلال. اما بقى داليا مصطفى فياسر جلال سايبها في البيت بتربي العيال وتاخد بالها من امها. انتوا كده فهمتوا باقي الحكايه. ياسر جلال هيحب مي عمر علشان بتدلعها، بس مي عمر هيحصل لها حاجه هتقلب الاحداث دي بقى هتعرفوها فين؟ لما تشتركوا في واتش. المسلسل ده غير الاحداث عجباني فيه حاجه مختلفه جدا، ان هو عامل زي المسلسلات اللبناني كده، كل حاجه بتلمع، كل حاجه نظيفه، كل حاجه بتنور بتبرق. لبس ياسر جلال ايه، ما بيعديش مشهد من غير طقم جديد، تحس ان الماكير والكوافير ماشيين وراه، المخرج يقول قط من هنا يجروا يسرحوا له ويلمعوه. ومي عمر وداليا مصطفى قاعدين في البيت، قاعدين في الغيط، لابسين ايه، بيلمعوا يا اختي، تحسيهم خارجين من عرض ازياء، مفيش ولا طقم اتكرر. المسلسل الثالث اللي برشحه لكم مسلسل جعفر العمدة بتاع محمد رمضان، علشان محمد رمضان عامل خلطه حلوه كده السنه دي، البرنس على الحاج متولي طبخ طبخه كده نظيفه. المسلسل الرابع اللي رشحهولك الكتيبه 101، آسر ياسين وعمرو يوسف، مش محتاجين اكتر من كده. قاعدين في سينا في الفتره اللي كان فيها الارهاب وبيحاولوا يقبضوا على كل الارهابيين اللي كانوا هناك. المسلسل عجبني جدا لانه مش جيش وحرب وارهابيين وظباط بس، لا، في حياه هنا وحياه هنا، ففي حياة إنسانية ليه قصة، وكمان عرفني أكتر على أهالينا في سينا كانوا عايشين إزاي، فأنا بصراحة عجبني وبتفرج عليه. المسلسل الخامس كشف مستعجل بتاع مصطفى خاطر ومحمد عبد الرحمن، مسلسل بقى خفيف وظريف ودمه خفيف كده وكوميديا وفيه إفيهات، مسلسل هايل جدا تشغليه وقت تجمع العيلة. أنا كل شوية هعمل لك حلقة كده أقول لك تتفرجي على إيه، بس ده بعد ما تشتركي.